ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نتكلم عن منطقة سعال بولاية نزوة. سعال العريقة المشهورة برجالاتها، بمساجدها، بأفلاجها، بمناطقها العديدة، بجبالها، بحورائها، بأناسها، بمشايخها. اليوم سوف أركز على موضوع واحد ألا وهو موضوع لحبوس. طبعا كثير من ما يعرف أو لا يعرف ماذا أقصد بلحبوس، ولا أقصد قبيلة الحبسي، وإنما لحبوس هم أناس مرضى ابتلاهم الله سبحانه وتعالى بمرض الجذام، حيث أن الإمام رحمة الله عليه، الإمام محمد بن عبد الله الخليلي رحمة الله عليه، خصص لهم منطقة تكون لهم لا يطالعون فيها الناس ولا يدخل عليهم الناس إلا ناس مخصوصين يأتون فقط لتزويدهم بالطعام وتزويدهم بالملابس وتزويدهم ببعض الحمير حتى يتنقلون في المنطقة فقط. طبعا كما نشاهد الأشجار الموجودة في هذه المنطقة كانت أشجار كثيفة جدا، وهم خلف هذه الأشجار. طبعا بيوتهم مبنية من الطين، بنيت لهم خصيصا لتكون لهم مأوى وسكن. طبعا سألت الوالد حفظه الله من أين هؤلاء الناس؟ هل هم من منطقة سعال؟ قال لا، هم من جميع منطقة نزوة أو منطقة بهلة أو منطقة إزكي، يؤتون بهم إلى هذا المكان حتى لا يعدون الناس، حتى لا تكون هناك عدوى، لأن مرض الحبوس أو ما يسمى بالجذام هو مرض معدي جدا، وهو مرض جلدي، حيث تأخذ أطراف أصابعهم أو تأكل أطراف أصابعهم، أصابع اليدين وأصابع الرجلين. طبعا في هذا المكان هناك توجد مقومات للحياة لهم، هناك أشجار، هناك بئر خاص بهم، وأيضا كما نلاحظ هذا المسجد هو مسجد خاص بالمجذومين أو خاص بالحبوس. هذا المسجد ما زال قائما لحد الآن، طبعا لم يندثر. أما خلف الأشجار كانت منازلهم، كانت مساكنهم التي وضعت لهم هنا في تحت هذه الأكمة أو الجبال، كانت مساكنهم. فسألت الوالد هي مساكن كهوف أو ماذا؟ فقال هي مساكن طين، صنعت خصيصة لهم، مساكن طين وأمامها قد يكون بيوت بالسعف. فقلت له أين الآثار؟ فقال الآثار انطمست تماما. ومما ساعد في ذلك طبعا أن الشيخ محمد بن سليمان العفيفي رحمة الله عليه أزال تلك الآثار حتى لا تبقى من آثارهم شيء، حتى أيضا لا تكون عدوى. فنلاحظ من هذا أن الإمام والمسلمون ومشايخ سعال كانوا على دراية وعلم بأن هذا المرض معدي وخطير جدا، وهو ما يسمى بالحجر الصحي. فالحجر الصحي طبعا أقر به النبي صلى الله عليه وسلم، وعرفه المسلمون من بعده صلى الله عليه وسلم، حيث أزالوا تلك الآثار التي كانت موجودة. وهذه أيضا الأرض التي كان فيها لحبوس. الآن والحمد لله رب العالمين هذا المرض اختفى تماما من سلطنة عمان أو من العالم قد يكون، وذلك بفضل الطفرة الصحية والعلم بالشيء. الآن البيوت بدأت تزحف إلى كما نشاهد إلى تلك المنطقة الآمنة الآن، والحمد لله رب العالمين. وإلى أن نلتقيكم في نقطة أخرى إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. كان معكم ياسر بن طالب الراشدي، وجزاكم الله ألف خير.